لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. دور جماهيري في البطولات الأوروبية هو من نصيب جماهير البروسيا دورتموند. دون ننسى التنقل لما يزيد عن 3000 مناصر من متتبعي باريس سان جيرمان الذين تنقلون لملعب السيغنال إدونا بارك لتشجيع الفريق الباريزي. ضربة البداية مشاهدينا الكرام من طرف الحكم أنطونيو ماتيو لاوس، وسريعا نتعرف على اختيارات المدربين لوسيان فابر وكذلك المدرب توماس توخيل، المدرب الذي يعيش هذه الأجواء مرة أخرى بعد ما كانوا حاضر لسنوات كمدرب لنادي بروسيا دورتموند. طبعا توماس توخيل رقص سريعه من اللاعب نيمار، ونيمار يلعبها في عمقه ممتازه ناحيه مبابي، لكن التغطيه بعد ذلك تاتي من طرف اللاعب ساكادو الذي يقف ناحيه من محاوله المرور عن طريق اللاعب ازار، والارضيه لكن عاليه تماما على هولاند مباشره الى ضربه مرمى لفائده الحارس الذي تكون اكثر في وسط الميدان. الدفاع انطلاقه هنا، الكره في ظهر المدافعين، مبابي في لمسه يد يقول الحكم لم يبدو شابها، هناك لمسه من الاستلام، نيمار يدخل ولا زال يحافظ عليها في صافره وفي خطا. نعم التدخل كان واضحا والانذار ربما ياتي من الحكم، يعطي اشاره نيمار المتشاره الان، نيمار مره جانبيه، اول فرصه واول كره واول تسديد. هذه الهجمه سانشو مره جانبيه، لاعب الوحد سانشو في حين كان عنده المجال، وسط ثلاث لاعبين ومبابي لازالت عنده كرة، تغطية بعد ذلك، التغطية في نهاية المطاف من الدفاع. نعم يمشي حاكم، هذه فرصة تدخل في نهاية المطاف. نعم الحكم يقول لا شيء، تابع وواصل المطاف. الكرة من سانشو يرفعها على القائم الثاني، فرصة مرة عالية ديال الكرة. نعم على باريس سان جيرمان، هيريرو عملت المراوغة، سانشو والعرضية، كايلور نافاس في المتابعة، يا كايلور، سانشو كايلور، ولا زالت خطيرة. حكيمي على جهة اليمنى، حكيمي وهذه العرضية بالراس، التحضير لهولاند ولكن اقرب الى ماركو فيراتي. ما هناك لاعب نيمار محاصر من اللاعبين بيتشيك وحكيمي في نهاية المطاف، الكرة يتم اخراجها. نعم حكيمي فيها التغطية امام اللاعب البرازيلي نيمار جونيور. فرنسي ومتابعة كبيرة لمباريات البي اس جي من المنطقة، فرصة التسديدة الأولى لهولاند مشاهدينا الكرام، وسانشو ماذا سيفعل سانشو، العرضية مرة تالية، كان يفعل اللاعب هولاند مشاهدينا. شوف تكتل كبير داخل منطقة الجزاء، الكرة ترفع بهذا الشكل مباشرة إلى بوركي في نهاية الأمر. الثمانية دفاعية، الفريقان ناجحان حتى الآن، التسديدة من فيتسيل ولكن بعيدة تماما. أول تسديدة للاعبي فيتسيل، أزار يدخل، أزار وماركينيوس، الكرة تبعد في نهاية المطاف إلى ركنية. أعتقد ماركينيوس حاول أنه يتفادى الركنية لأنه يعرف بروسيا دورتموند كذلك خطير فيها الركنية، وهذه الكرات اللي يلعب بها بالنار عناصر نادي بروسيا دورتموند. بينما في هذه اللحظات الحكم أنطونيو ماتيو لاوس يعلن على نهاية شوط المباراة الأول بالتعادل السلبي بين الطرفين هنا بملعب السيغنال إدونا بارك. قلت مباراة غلب عليها هناك على جنس الرافعين مع أزار، يدخل أزار والكرة تطول مباشرة إلى ضربة مرمى لفائدة نادي باريس سان جيرمان. نعم ناحية اللاعب أشرف حكيمي، يدخل حكيمي، تياغو سيلفا في نهاية المطاف، كايلور وتياغو سيلفا في نهاية الأمر يغلق عن المجال تماما. هولاند الخطير يرجع يقوم بالمراوغة، ماركينوس، العودة كانت موفقة من طرف ماركينوس أمام هولاند. فرصة كورزاوا يدخل، وكورزاوا يراوغ، كورزاوا يمرر، غريبة، يا كورزاوا يصعدان كثيرا بينما الكرة في العمق لمبابي، ومبابي فرصة، بوركي في المتابعة من زاوية صعبة، مبابي ونيمار، ومبابي وكرة جول، ثنائية من أروع ما يكون، الثنائية يلعبها في العمق، وحكيمي عنده المجال يسددها مرة عالية، أول تسديدة على في النادي، هذه عرضية خطيرة، جول هولاند
التهديف لفائدة نادي بروسيا دورتموند عند حدود الدقيقة 69. مشاهدي الكرام، الجديد نعم من البروسيا والجديد من الكوليادور. تابع هذه الكرة لعناصر نادي بروسيا دورتموند. إمري جان يفتكها ماركو فيراتي، تتحول هجمة المرتدة ونيمار تحت الضغط ونيمار تحت الضغط. الحكم ماذا يقول؟ تلعب هذه الركنية نيمار والدفاع يدخل أنخيل دي ماريا مرة أخرى. يبقى الضغط للعناصر الباريزية. أنخيل ماذا سيفعل عنده نيمار؟ يرتكز على نادي بروسيا دورتموند. العودة كانت سريعة للاعبي بروسيا دورتموند. إمري جان يتفوق على نيمار، وصل لحكيمي وحكيمي المتابعة من كايلور. المتابعة في نهاية المطاف من كايلور نافاس. يلعبها بصورة ومبابي يدخل. مبابي المراوغة ممتازة ومبابي جول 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 جول. نيمار جاب التعادل. نيمار يعيد الكفة للعاصمة الباريسي هنا بقلب السيجنال إدونا بارك بعد أسيس من أروع ما يكون. شوف الإعادة، شوف الانطلاقة من الرسام فيراتي. حتى الهدف الثالث من أصل 12 تسديدة بينما فرصة جول رهيب هولاندي، رهيب هولاندي. أي إثارة هذه في الشامبيونز ليج، أي إثارة هذه في الشامبيونز ليج. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. النادي هذه عرضية خطيرة جول هولاند يفتتح باب التهديف لفائدة نادي بروسيا دورتموند عند حدود الدقيقة 69. مشاهدي الكرام، الجديد نعم من البروسيا والجديد من الكوليادور. مبابي يدخل. مبابي المراوغة ممتازة ومبابي جول جاب التعادل. نيمار يعيد الكفة للعاصمة الباريسي هنا بقلب السيجنال إدونا بارك بعد أسيس من أروع ما يكون. شوف الإعادة، شوف الانطلاقة من الرسام فيراتي. حتى الهدف الثالث من أصل 12 تسديدة بينما فرصة جول رهيب هولاندي، رهيب هولاندي. أي إثارة هذه في الشامبيونز ليج، أي إثارة هذه في الشامبيونز ليج. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. النادي هذه عرضية خطيرة هولاند يفتتح باب التهديف لفائدة نادي بروسيا دورتموند عند حدود الدقيقة 69. مشاهدي الكرام، الجديد نعم من البروسيا والجديد من الكوليادور. مبابي يدخل. مبابي المراوغة ممتازة ومبابي جول جاب التعادل. نيمار يعيد الكفة للعاصمة الباريسي هنا بقلب السيجنال إدونا بارك بعد أسيس من أروع ما يكون. شوف الإعادة، شوف الانطلاقة من الرسام فيراتي. حتى الهدف الثالث من أصل 12 تسديدة بينما فرصة جول رهيب هولاندي، رهيب هولاندي. أي إثارة هذه في الشامبيونز ليج، أي إثارة هذه في الشامبيونز ليج. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.